السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم اثاث الثقه. وكما راكم تشوفوا دائما مع الصالونات الجميله. بصح قبل ما نشرح لكم le salon تاعكم نقول لكم abonnez معنا وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كامل الجديد. وكما راكم تشوفوا عاودت le salon Chesterfield في اللون الاخضر الجميل، يعني vert militaire، كما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. le salon Chesterfield اللي راهو غني عن التعريف، يعني واحد من افخم الصالونات اللي راهم متواجدين في الجزائر. وكما راكم تشوفوا هذا le modèle الرائع، نبداو لكم بال trois places تاعو، يعني القاعدة تاعو نعاودو نذكروكم راهي بال HR، يعني قاعدة جد مريحه. وكما راكم تشوفوا هذا ال sculptage الرائع ثاني اللي راهو en bois hêtre، و les pieds خاوتنا كيما راكم تشوفوا مرفودين على الارض وراهم كذلك en bois hêtre. كيما راكم تلاحظوا la finition اللي شفتوها من قدام راح تشوفوها كذلك في les côtés، و la finition اللي لاحظتوها في les côtés كذلك راح تزيدوا تشوفوها في l'arrière. وكما راكم تلاحظوا يعني les accoudoirs تاعو والظهر تاعو راهم style bombé، راح تلقاو هذاك le design تاع Chesterfield partout في le salon تاعكم. ننتقلوا لل deux places. deux places خاوتنا يعني كيما 3 places برك راهو صغير عليه، يعني 3 places راهو géant، deux places كيما راكم تلاحظوا حاجة ما شاء الله. كذلك نعاود نذكركم باللي القاعدة راهي بال HR، tissu anti-tache، وهذاك sculptage راهو en bois hêtre، les pieds كذلك en bois hêtre. ال une place كذا ومثل خاوتنا كيما راكم تشوفوا نفس التصميم Chesterfield في les accoudoirs وظهر تاعو خاوتنا حاجة ما شاء الله. نعاود نذكركم خاوتنا يعني حاجة نعاود ناكدها لكم باللي هذا le salon القاعدة تاعو راهي جد مريحه خاوتنا. في الاخير خاوتنا نتمنى يكون نال اعجابكم هذا الصالون الانيق، هذا الصالون الفخم، يعني واحد من الصالونات المطلوبة كثيرا في 2022 خاوتنا. اما بالنسبة للسعر راهو ب 17 مليون و800 خاوتنا مع النقل مجاني ل 58 ولاية. للاتصال او الاستفسار الارقام راهم اسفل الشاشة. ما بقى علي غير نقول لكم شكرا على متابعه الفيديو، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، وبعد الكلام سلام.